في سؤال بيطرح نفسه علينا: ليه الملك سنفرو شيد اكتر من هرم؟ في واقع الامر ان السؤال ده هيطرح نفسه علينا مرة تانية لما هنروح ان شاء الله سقارة ونعرف ان كان في اكتر من مجموعة جنائزية لملك واحد. يعني ممكن جدا ملوك العصر العتيق لا يكتفوا باقامة مجموعة جنائزية واحدة، وانما كانوا يشيدون اكثر من مجموعة في البلاد. ومن هنا ده تساؤل في منتهى الأهمية بيطرح نفسه علينا عندما نتحدث عن منشآت ملكية يفترض أنها كانت لدفنة ملكية. منطقة محاجر دهشور بتتميز بأنها أفضل تاني منطقة في جبانة الجيزة من حيث جودة الحجر الجيري. انت هنا في المكان ده هو الحجر الجيري جيد جدا مقارنة بسقارة وأبو صير. عشان كده القطاعين او الناس اللي هي كانت بتقطع الحجارة، بما ان عروق الحجر الجيري متينة وقوية وطويلة، سمحت للمهندس المعماري ان هو يقطع اكبر قدر ممكن من هذه الحجارة، وسمحت كمان ان هو يعمل بلوكات حجرية كبيرة في هذا الحجم. وده احد الاسباب الرئيسية اللي ساعدت المهندس الخاص بالملك سنفرو بعمل هرم يبلغ ارتفاعه حوالي 105 متر في تلك الفترة، دون الهريم اللي كان محطوط فوقيه. الحاجة التانية يا شباب اللي تهمني ان احنا لما نيجي نتكلم على هرم سنفرو الجنوبي، النظرية الشائعة ان الملك سنفرو بدأ ببناء هرم ملكي في منطقة ميدوم، وهذا صحيح. المخربشات اللي تركوها العمال عند هرم ميدوم من الداخل كشفت لدينا ان الهرم بتاع ميدوم بدأ بناؤه من العام الاول وحتى العام الخامس عشر. هنا عندي مخربشات بتقولي ان الهرم بتاع سنفرو الجنوبي بدأ في العام العاشر. هناك الهرم الشمالي عندي مخربشات بتقولي ان هو بدأ بناؤه في العام العشرين. في واقع الامر ان الاهرامات دي يا شباب كانت بنيت في وقت تقريبا، يعني بدأوا بهرم ودخلوا في هرم تاني ما كانش لسه الهرم الاولاني خلص اللي هو هرم ميدوم، لان هرم ميدوم حصل عليه تعديلات في الوقت الذي بدأوا فيه بناء الهرم المنحني. في الوقت الذي انتهوا فيه من بناء هرم ميدوم كان الهرم الشمالي بدأوا في بنائه مع بداية العام العشرين من حكم الملك سنفرو، وتزامن بناؤه في تلك الفترة مع الهرم الجنوبي. بفهم من هذا الكلام ان كان في حركة انشائية معمارية قوية جدا ومقصودة لذاتها ان هو يعمل اكتر من هرم في هذه الاماكن. الهرم الجنوبي لما جه اتبنى، طبعا البنى بتاع الهرم كان بيصور في العقيدة المصرية القديمة أشعة الشمس التي تهبط من عالم السماء لعالم الأرض. فضلا عن ذلك ان من خلال ما ورد في متون الأهرام ان هذه الأشعة الشمسية يتسلق عليها الملك الحاكم حتى يصعد لقمة إله الشمس رع، أو ما يعرف باسم البن بنت، مكان سكن إله الشمس في أقصى قبة في السماء. والمفترض ان الملك نفسه عندما يرحل للعالم الاخر ويصعد على هذه الاشعة الشمسية يتسلق مركب شمسي ويبدأ رحلته الاخروية. الكلام ده استمدناه من متون الاهرام. المعنى الثاني للهرم ان الهرم هو مكان التل الازلي الاول.